هو ليه شد البطن الجراحي لازم يتعمل عن طريق جرح كبير؟ خلينا متفقين ان شد البطن مش بس الهدف منه اننا نتخلص من الجلد زيادة، ولكن اغلب ان ما كانش كل اللي بيعملوا العملية دي بيكون عندهم ارتخاء او تباعد في عضلات البطن. طيب برضو خلينا متفقين ان عضلات البطن دي بتحتل مساحة كبيرة من البطن الامامية، اذا علشان نقدر نوصل للعضلات بشكل كامل فاحنا لازم نعمل جرح كبير جدا. من خلال الجرح ده بقى نقدر نصلح العضلات. طيب تصليحها بيفيد في ايه؟ تصليح عضلات البطن هو نفس الشكل اللي بناخده من العملية. الكرش اللي بيطلع لنا صحيح جزء كبير منه بسبب الدهون اللي في البطن، لكن برضو جزء مش قليل ابدا منه هو ارتخاء في العضلات. العضلات دي مش مشدودة. زمان بقى اول ما ابتكروا العملية دي كان الشد بيتم عن طريق جرح طولي مش بالعرض ولا مختفي تحت خط البيكيني زي دلوقتي، لا ده كان جرح بالطول علشان يوصل لعضلات البطن وكمان يقدر يشيل الجلد الزيادة برضو بالطول. وطبعا اكيد كده كلكم توقعتم قد ايه الجرح ده بيكون شكله بشع، لذلك كان الافضل منه اننا نعمل الجرح اللي بالعرض واللي طبعا بيكون مختفي تحت خالص عند خط البيكيني. في النهاية صحيح بيكون جرح كبير بس مختفي. واستنيكم في اسئلة تانية هرد عليها في فيديو جديد.